ਇਹ देखो दोस्तों ਆਪਾਂ ਇਸ ਟਾਈਮ ਖਲੋਤੇ ਆ ਇਹ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਦਰਬਾਰ ਆ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਹੋਗਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ क्या बता ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਹੋਗਾ दोस्तों ਤੇ ਆਪਾਂ ਚੱਲਦੇ ਆ ਹੁਣ ਦੂਸਰੀ ਸਾਈਡ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਣਾ ਦੂਸਰੀ ਸਾਈਡ ਦਿਖਾਉਣਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਜਨਾਬ ਸਾਹਿਬ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹਾਲ ਬਹੁਤ ਵਸੀ ਆ माशाअल्लाह ਆਪਾਂ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਬਾਬਾ ਫਰੀਦ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਤੇ ਆਏ ਹੋਏ ਆ इंटरेस्ट है इन्होंने सब बनिया सूरत लावे सूरत दा सूरत लावे सूरत दा तौबा है ऐन हकीकत दा पर कम नहीं बेसूझत दा पर कम नहीं बेसूझत दा कई मिनट या मोती ले दरिया शाह सलीम का قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما فلما رأوه سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يريد الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما